وقت صدام هذا الدرب، قال الدرب منا ذبحنا ذبح باقي النصر منا، ومكرمة ربع الشكر حاسبها وقت منا، هم زين بوش انتخى صاح وقسم ساجده، او لازم يجيني زحف قصته الي ساجدة. صدام بشرك ولك داحت ولك ساجدة بالدول داحت ولك، عيشتها كانت رغد ترغد بقلبه ولك ربك بقلبه رغد، لو بيغير السحر وعاين لبستك رغد، معروفة رفعت علم بالقاهرة وعمان، شو تريد خبرك بعد عن يا شخص؟ عمن هاي السوالف ولك هن السر، عمن الحسين هو الذي خلى ولك شاربك مذلول، هسه صرت كان العسل شاربك من كتف فوق الزلم ما عاد شاربك، تبوك علينا قبل سحلوك هسه سحل، يا كنت كل مشكلة تقول إلها سهل، ترمرم قمت بالأرض تاكل نخالة سهل وسهل. كان ليش ما كاونت روحك أظن عزت يا البالله ما تحترف بالله والعزة ربعك بشرك قضى وما بقى بس وطبانها وشلتها وياهم علي الحسن، وجه قبيح وقدر ما به شيء حسن. حسن ايش ورطك يا ابن الزنحة حسن؟ شفناكم احنا وبعد ما شفنا خير الله، والبشر بالمشكلة طبعا هي خير الله. الله نعلى على ليشتك ولك بالقبر خير الله، ونعلى على اختك بعد الفاجرة صبحة، في جابت لنا نغل هم وقهر صبحة صبحة، صب الألم والقهر فوق الشعب صبحة، صبحة مسرور. هسه الشعب والوقت تاعه قيد ايدك صعب زلمة انت خايف حله حله، ماكو اغاني بعد حياك يا ابو، هسه الاغاني بعد حياك يا بوش بالبرنا، وانت قبل ترمي وتشمر وقلت فك القدس وطلع حكي كذاب ما تستحي جيران بفرقة يا غم يا اهلي يجيب قصتك يدخل ينعل يغم، خليتنا لا علم لا نكتب ونقرا هم زين وتنقرب طبيت بالنقرة قوضوا بيك الربع يمكن اظن نقرا. اقسم بسيد البشر، سيد البشر طه راحت حلف له قسم النائب طه، من يما انا مستحي ما تستحي طه، لابس مسدس قبل 9 ولك طارق مشتوف هسه صورة والهامتك طارق عزيز انفعل صار الغبي طارق، راحت شروطك ولك بالسجن صاير عبد واحد مسيحي ونذل ما يوم الله أبد. ابن حمود وين ولك بشرني بالله بعبد، يقولوا صاير نشر بس يضرب ماسه، نواسيك احنا لكن ما ينفع ماسه، ندعى عليك النبي بعيسى وموسى مشكور رب العرش خلصتنا منه. وامس امس الرئيس يرسل بالطشت اعلانات والله فرك هدومك بالسجن صدام حلو ياك جربت آية الحصة ولا تصلي بعد بطل كلاوك هاك ذبحت الشعب يا ابن النغم نصه، لو بيد الامر ما حكمك انت اعدام معادن عال مو اصله على الجثة. وحزب البعث العربي هو غبي وابن غبي واللي يحبهم غبي، شايف حزب عنده منع صلوات على النبي بالقهوة سووه الحزب حامض وشاي ولبلب ودقدومنا ودار ورق وعفلق يهود واجنب ويمنا رفيق ابن الزنا يومية سابين السنة اتطوع بجيش القدس. وكياخة من ابن النقل صدام هلسنا هلس تطلبني يا معود ولك ما بي اتدرب بعد مو خبلانه هالبلد او عافية بلد يومية عركة وجرجره وتجنيد روح الزمسره بالقادسيه تقشمرت ضم المعارك حاربك شهرين هم كفت ورحت تطلبني يا معود ولك يقول لي تجي لو بهذلك وماكو زعل ماكو حرج باكر اجيب ام الدرج على البيت اشيت وانبطح شيت ولك هم زين ما عندنا صبر.